السلام عليكم ورحمة الله. رجعت لكم بفيديو جديد. أنا محمد نزار. اليوم القصة راح تكون غير، القصة شوية مؤثرة. موضوع الحلقة راح يكون غير عن باقي كل الحلقات. مثل ما تعرفون العراقيين والسوريين بآخر فترة أكثرنا تهجروا، اللي بينا تغرب واللي بينا بقى ببلده، واللي تغرب عنده أكيد أهل وناس يحبهم هواية وفراقهم عليه كل صعب. وأنا واحد من هذا الناس، صار 13 سنة أعز أصدقائي وناسي وإخواني ما شايفهم ولا ملتقي بيهم، ولكن الله حب يجمعنا بعد كل هذا الفراق اللي دام 12 سنة 13 سنة، وخصوصا يعني ابن خالتي اللي هو صديقي وأخويا وتربيت وياه وعندنا ذكريات كلش حلوة. فبعد فراق 13 سنة 13 سنة تقريبا راح ننجمع، وللأسف ما راح يكون بلدي ولكن راح يكون بتركيا. فحبيت أشوفكم هذا الموقف وحبيت أصوره حتى يظل الذاكرة وما ينسي. أخيرا وصلت، وطبعا كلش متحمس فرحان وحزنان بنفس الوقت، فإن شاء الله خير. هسه راح أطلع أجل الوقت، يعني متحمس كلش. اخيرا شفت ابن خالتي واخويا، صار لي 12 13 سنه ما شايفه، كلش فرحان. وهسه راجعين للبيت، اكو بعد هواي همينه من عائلتي ما شايفهم راح اشوفهم. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، سويناه حتى نشوفكم هوايه يعني من عندنا مفارقين اهل واحباب، وهاي اللحظه ما تنسي، لحظه كلش حلوه وانا كلش فرحان. شكرا لمتابعتكم ونشوفكم فيديو جديد ان شاء الله.